المعقول، الله يرحم بها الوالدين يا صحاب الميكروفونات، ملي يجي شي ضيف لبلادنا ما تبقاوش تسولوه كيف جاك المغرب، راه كتبانو جيعانين بهاد التصرفات. وها العار يا منظمي الحفلات، فاش يجي اللي بغا يجي يغني في البلاد ما تعطيوهش الراية ديال البلاد يبقى ينقز بها. أنا مزاوك بركة من التسوال التصريحات الخاوية ديال أنا بحب الطاجين والبسطيلة والقفطان المغربي والحمامات والصابون البلدي. وتجار التأثير ملي يجي شي مؤثر من ميريكان ما تخليوش من ولا يتلاقاو ويسولو شي أسئلة عبيطة، حيت كديرو فينا الضحك العابر للقارات. قبل من الكان ديرو شوية ديال الشان، راه المغرب كبير ما يحتاجش الأقزام تعترف به. الصراحة عنده الصح في كل شيء، عنده الصح في أي حاجة قالها، حيت ولينا بحال كنبزو على الإنسان البراني يقول المغرب زوين، ولينا بدوك الأسئلة العبيطة نفرضوا عليه ونحرجوه باش يقول شي حاجة مزيانة على المغرب. ماشي بحال مين كتجي شي حاجة تلقائية، كتجي يعني بنادم بلا ما كتسولو هو كيبغي يهضر على المغرب زوين، هو كيعطي واحد الانطباع، ولكن انت مين كتسول بحال كتفرض عليه انه يقول ديك الهضرة اللي باغي انت تسمعها، وهكا ما الحاجة كتفقد القيمة ديالها. خص الحاجة تبقى بالقيمة ديالها، ما تفرضش على بنادم تسولو ولا تعطيه ال drapeau ديال البلاد، ولا خص الحاجة تكون عندها قيمة كبيرة، خلي عندها ديك القيمة الكبيرة.